La healthy team, les sportives et les sportifs, مرحبا بكم. ثم سؤال اللي تطرح برشا سورتو في البريود هذه نتاع لي فيت دو فان داني اللي هي بيان سور ناخذوا راحتنا ونسو في بليزير مع العائله وكل شيء. Ça n'a rien de mal, بالعكس, c'est tout bénéf pour nous. سؤال سامبل برشا, كيفاش نحيو لي كيلو سوبرفلو et كيفاش سورتو نحيو لا graisse du ventre. Mick, are you hungry? I'm always hungry. Disgusting. En fait, ça m'a برشا des idées reçues في الحكايه هذه. ثم يقول لك نحي ما عادش تاكل غرام, ما عادش تاكل في حاجه فلانيه, قص اعمل ديفيسيت كالوريك كوم با بوسيبل. تو سا سي دو بيبو, وبالعكس راهو باش يبدا عنده دي ريبركسيون خايبين برشا على الاورغانيزم وعلى الدم. اي سورتو كو باش يجيك ليفي كونترير اللي هو لا بريز دو غرا, على خاطر اونتر اوتر باش تولي تو سكريت الكورتيزول اللي هو l'hormone de stress et qui favorise le stockage des graisses. L'objectif interne باش نحركوا des hormones qu'on appelle amincissantes كيما la leptine. La leptine تساعد في الجيستيون تاع l'appétit وتساعد aussi في الديستوكاج نتاع الغريس, ce qui est très important. كيفاش نحركوها الليبتين هذه؟ هذا اللي باش نحاولوا نفسروا مع بعضنا tout de suite. أول حاجة بدنك باش يستحق لي فيبر, الألياف اللي نلقاهم في البات كومبليت, في العدس, في الغي كومبلي, في القنارية باغ اكزومبل, في اللافوان, الشوفان, ولا الخضرة والغلة بيان سور. من بعد لازمنا نقصوا في لي سكر رابيد اللي نلقاوهم في تو سكي غاتو اي سكري تو سلا. بيان سور اوسي لي اليمون ترانسفورمي ولا اندستريال اللي نلقاوهم هذوك في السوبر مارشي, كيما لي بيسكوي, كيما النوتيلا, كيما تو سلا كوا. ستالك البروتين لازم زادا يكون اوبتيمال, سورتو في البيتي ديجوني, كيل سوا فيجيتال ولا انيمال. بيان سور البروتين تعرفوهم نلقاوهم في العظم, في لي فياند, في العدس, في تو سلا. دونك نيزيتي با افاريي لي بليزير. باش تنجم زادا تعطي للبدن الطاقة اللي حاجتو بها, لازمك تكونسومي زادا لي غلوسيد كومبلكس اللي تلقاهم في البان كومبلي, في الغي كومبلي, في البات كومبليت, انتر اوتر الشوربه, هاك الماكله هذيك. لوبجيكتيف نتاع هذايا هو الشبع, tu te sens satisfaite ولا satisfait, c'est la satiété. ويولي وقتها الاحساس بالجوع اوتوماتيكمون ينقص, خاطرك عندك لي بونز اليمون كي كال سور لا دوري. Man, that was great! ثم 3 éléments اخرين très importants باش نعرفوا ما لازمناش نقصوا في الابور كالوريك نتاعنا. راهو سي اون فوس ايدي, بالعكس راهو الدم باش يضر على الاخر, ساشون كو كي تبدا ماكلتك اكيليبري و تي اكتيف, كون تو مانج بلوس البدن يحرق اكثر pour digérer. حاجة أخرى ما ننساوهاش, النوم. Il faut bien dormir pour permettre au corps de se reposer, باش ترتاحوا. Et bien sûr, l'activité physique et sportive, sport. Et là encore, مذابيك ما لازموش يكون n'importe comment. Il est conseillé باش تعمل des séances courtes, d'une quinzaine ou la vingtaine de minutes, mais intense. Intense شمعناتها؟ يعني tu te surpasses. Concrètement, وقت اللي تبدا تعمل في السبور والباتمون تاع الكور نتاعك يبداو rapide et intense. وتبدا تلهب. Bien sûr, يعني avec des petites périodes de repos. Voilà, grosso modo, إن شاء الله كنت فدتكم معلومة. ما تنساوش en cas de doute, il faut consulter un médecin. C'est très important. على خاطر ماهمش الناس الكل, par exemple, اللي ينجموا يعملوا activité sportive intense كما اللي حكينا عليها. C'est pour cela qu'il faut consulter un médecin et surtout, et j'insiste, écouter son corps. C'est très important. Et زادا ما تحرمش روحك من حتى شيء. Voilà, كان عندكم أي remarque ولا أي commentaire, n'hésitez pas. الهدف متاعنا هو باش نثريو الديبا pour l'enrichir. On est là pour discuter. مرحبا بكم في أي وقت. À très bientôt. Ciao ciao.